غير جيل زد حقيقي يخرج يطالب بحقه. فين هما ديك الجمعيات؟ اعز هاد عزاك، راه حتى واحد ما بقى بالجوع وكيخرجوا كيتباهاو. هنا انا كنهضر على الناظور، كيخرجوا كيتباهاو بزاف ديال الباترونا ديال المعلمين، كيقول له شحال بقى لك هاد العام، كل واحد يقول له 100 مليون، 70 مليون، 50 مليون، 60 مليون. على ما نطلعوا على ظهر الصانع كيعطيوها 2 ريال. اهلا وسهلا، تحياتي لكم. اليوم بغيت نتكلم على جيل زد ديال الصناعة التقليدية عامة بالاونه الاخيرة في المغرب عامة. خرج جيل زد ديال يطالبون بالصحة والتعليم والشغل، واليوم انا كنطالب بجيل زد ديال الصناعة التقليدية عامة وبالخصوص الخياطة التقليدية. بغيت يكون شي جيل زد يخرج يطالب بالحق ديالو، الحق المهضوم ديال الصناعة التقليدي المغربي. الحقوق ديالو مهضومة الى اقصى درجه، ما كاين لا CNSS ولا ترسيم الشغل ولا سميك، ما كاين لا سميك ولا هم يحزنون، كاين غير راسي يا راسي. بعد ما كانت الصناعة التقليدية واحد الاونة مطلوبه ومطلوب الصناعة التقليدي، اليوم كنشوفوا هاد الصنعة تدهورات. السبب ديالها هو الباترونه، الباترونه مولات الشكاره، كيكون عندها الشكاره الفلوس موجودة عمر، كدير محل وكتخدم فيه الناس باقل ثمن. كنشوف هاد الايام في السوشيال ميديا اثمنه خيالية ديال الالبسة النسائية، مثلا الجلابه، التكشيطه، القفطان، ثمن خيالي ماشي مرتفع، ثمن جد هزيل. شوفوا معايا هذا النموذج من هاد التكشيطه، مولاها كيبيعها ب 650 درهم. 650 درهم ديالاش؟ نجيو نضربو على الحساب، ماشي حتى ديال السقلي اللي مخيطه به. هنا كيطرح سؤال، كيفاش الصانع بشحال كيتخلص في هاد البياسه هادي، بشحال خدمها؟ الثوب كيدير الكريب على حسب، المهم نقولو حنا 100 درهم، اقل حاجة هو 100 درهم ديال الكريب. التكشيطه كدينا جوج تفصيلات ديال الكريب 200 درهم. زيد على ذلك الصانع الخدمة ديالو شحال خدمها، زيد على ذلك المعلمة اللي خدمت فيها العقيق طرز، زيدو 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 زيد، وكيبيعها هو 650 درهم. هنا جينا نشوفو هاد الثمن، هذا المعلم هاد الباترونه شحال كيربح فيها، وشحال كيعطي للصانع، شحال كيخدمو فيها ديال الناس. راه التكشيطه هادي راه ماشي جات طاحت من السما وكيبيعها ب 650 درهم. هاد التكشيطه راه خدم فيها الصانع الاول، المعلمة ديال العقاد، المعلمة ديال العقيق، الحرار، زيد عليها مول الطرز، زيد وزيد وزيد. هاد التكشيطه انا المهم السؤال ديالي هو الصانع بشحال خدمها؟ هاد التكشيطه هادي بالضبط بشحال خدمها الصانع؟ كاين صناعية طيحوا الدل بهاد الصنعة. علاش؟ كيمشي كيكونوا خدامين مثلا واحد المجموعة ديال الصناع في المحل، كيكون الخدمة قليله، هو كيطيح الدل. باش شنو كيطيح؟ كيطلب اقل ثمن باش يخدم. واخويا واختي دير العز لراسك، ما تطيحش بالقيمة ديال الصنعة. اعز هاد عزاك، راه حتى واحد ما بقى بالجوع. واش فهمت اخويا ولا اختي؟ ودير العز لراسك. علاش تطيح بالقيمة؟ انا راه وقعوا معايا بزاف ديال الحوادث مع هاد الصناعية، وهضرت وعاودت وعاودت، ولكن لا حياء لمن تنادي. كتهضر بوحدك. كان واحد الوقت كنت كناضل، وكناضل على الثمن ديال الصانع اللي مهضومة. واش الصانع كيقيم النهار كامل جالس كيضرب ليبره وتجي تعطيه انت 2 ريال؟ غير معقولة. وكاين المعلمين كياخذوا بالصانع اللي ما عندوش، كيخدموه باش ما كان، لان هذاك خدام. ولكن جاي واحد الوقت ان شاء الله الصانع غيندثر، ما بقاش شي واحد كيتعلم. صافي الجيل ديالنا اللي تعلم صافي، ما بقاش شي واحد كيتعلم ابدا. واحد في الالف تقدر تلقاه او ما تلقاهش. كنعرف بزاف ديال الناس ما بقاوش كيتعلموا، كيمشيو للحرف وحدين اخرين، اغلبية كيمشيو للشركات. بالنسبة للخياطه نصليو عليها صلاة الجنازة ونقولوا لا انا لله وانا اليه راجعون. علاش؟ لان الباترونه خرجوا على هاد الصنعة، كيخدموا الصنع بثمن بخيس. هما فاش كدور عليهم العام اللهم بارك، اللي شاري عمارة، اللي شاري سيارة فاخره، وكنعرفهم باحق المعرفة، كنعرفهم مزيان، وكيخرجوا كيتباهاو. هنا انا كنهضر على الناظور، كيخرجوا كيتباهاو بزاف ديال الباترونه ديال المعلمين، كيقول له شحال بقى لك هاد العام؟ كل واحد يقول له 100 مليون، 70 مليون، 50 مليون، 60 مليون. على ما نطلعوا على ظهر الصانع كيعطيوها 2 ريال. وها الباترونه اتقوا الله في هاد الصانع، راه هو الاساس في هاد المهنة. الا ما كاش هو راه ما عندكوش انت، وما يكون حتى واحد. هذه نقطة. وبالنسبة لانت الصانع، الا شفتني هاد الفيديو، عز الصنعة ديالك، هي اللي كاينه. ما تدلش راسك، وما تمشيش خوك كيطلب الثمن وانت كتطلب اقل منه. راه كنعرف بزاف ديال الصناعية كيمشي ورا ظهرك كيقول له فلان انا نخدم لك قدا وقدا. وقعت لي انا، وقعت لي ماشي مرة ماشي جوج. وعلى الهضرة اللي كنقول راه كاين الشهود، يعني بدون نقاش. وقعت لي لان انا كنضرب على حقي، ما كنطلبش. فهمت اخويا الصانع واخويا المعلم؟ اتقوا الله، اتقوا الله في هذا المواطن البسيط. غيجي واحد النهار ما تلقى حتى واحد. ونتمنى تكون الرسالة ديالي وصلت، وبغيت جيل زيد حقيقي يخرج يطالب بحقه. فين هما ديك الجمعيات اللي كانوا كيهضروا سنين وحنا كنناضلوا مع الجمعيات؟ كل واحد كيبغي غير راسو. علاش كتبغيو راسكم؟ طلعناكم درتو رئاسة الجمعية، كليتو فلوس ديال الجمعية. فين هما ديك الجمعيات نداثرو؟ كان الجمعية وحده كتطلع للناظور، ولكن ناضوا بزاف ديال الباترونه، كل واحد كيجر جهة، وداروا شي 5 ديال الجمعيات في الناظور. علاش؟ كل واحد بغى الرئاسة، بغى الكعكه. ونتمنى تكون الرسالة ديالي وصلت. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. وبغيت يدخل عندي شي جيل زيد ديال الصناعة التقليدية. تبارك الله عليكم، والى اللقاء. وفي الاخر باغي نوجه رسالة، تحياتي مجموعة البرتقال، مجموعة الدشادش، تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. إلى اللقاء.